السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم مطبخ حسنة صديقي. اليوم ان شاء الله جبت لكم شباكيه اللي كتجي معسله وكتجي مجعبه من الداخل، كتجي هشيشه كتذوب في الفم بمعنى الكلمة، رائعة وبكميه كثيرة ومكوناتها بسيطة بزاف. يعني هاد الشباكيه كطيح علينا اقتصادية، وجبتها لكم بواحد التشبيكه اللي سهلة وسريعة بالنسبة للمبتدئات اللي هاد اول مرة غادي يصايبوا الشباكيه. نتمنى ان شاء الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. غادي نحطو لكم ان شاء الله على القناة، انتظروه وما تبخلوش عليا اخواتي بلايكاتكم وتعليقاتكم اللي كتزيد تشجعني. واللي اول مرة كتزور القناة مرحبا والف مرحبا، اشتركي وفعلي الجرس باش ان شاء الله توصلي بكل جديد. شكرا لكم.